سلام البنات ومرحبا بكم في القناة ديالتي. معكم ليلى، واليوم في هذا الفلوق غادي ندير ان سوان دو فيزاج. كيف كتشوفوا البشره ديالتي راه كاينه فيها الخدمه. واللي سبيسيال في هاد لا كلينيك هي انها كاينه في ليطاج 80. وباش تشوفوا كل شيء غادي نديكم معايا. يلا ليتس جو. ولكن قبل ما نمشيو نوريكم بعد البسه اللي غنلبسها اليوم. المهم البنات، انا ديما كندير شي كوارث، وهاد المره نسيت الباسبور ديالي وكان خصني نهزو معايا ضروري. وباش ما نتعطلش خديت طاكسي حيت راني كنت شويه معطله. ولكن الحاجه اللي مزيانه هي من الشرجم نقدر نوريكم لا فيو ديال هذا الحي. هو سميتو موسكو سيتي، هو حي ديال لي زافير، فيه 14 ديال لي غراتيال. وهاد العمارات اللي كتشوفوا مخصين ديال لي زوفيس ولا البنكات، وكاينين فيهم حتى البرطمات اللي كيعيشوا فيهم الناس. مزيان باللي جيت 5 دقائق الافونس حيت شويه وكنت غادي نتعطل. ونوريكم دابا لا ريسبسيون كي دايره هنايا. فاش كتدخل خصك ضروري توري الباسبور ديالك باش يعطيك واحد الكارطه باش تقدر تدخل بيها. ودابا غادي نشدو لاسانسور باش نطلعوا لليطاج 83. واخيرا طلعت ليطاج 83 في لا كلينيك. رحبوني وسولوني واش بغيت اتاي قهوه ولا الماء. وقالوا لي سيني واحد لو كونطرا، وكانوا دي كيسيون واش عندي دي الرجي ولا لا. المهم بقيت واحد 5 دقائق غير كنسيني في هذوك الاوراق، ومن بعد داروا لي ان بتي تور ديال لا كلينيك. وراوني شنو عندهم هنا. ومن بعد دخلوني الكابيني ديال الطبيبه اللي غادي دير ليا لو سوان دو فيزاج. على الدخله عطاوني واحد البينوار والبانطوفه باش نحس براسي كونفورطابل. باش كنت متكيه تما عطاوني مانطه باش نتغطى بها اوكا الا جاني البرد. ومازال جيت تشيكي هذيك ليسباس اللي كيخدموا فيها واش كلشي ستيريليزي، واش كلشي نقي، واش كلشي مزيان. ضروري الا مشيتو عند شي كوسميتولوج ولا ديرماتولوج شوفوا ليسباس دو طرافاي فين حاطه لي انسترومون ديالها باش يكونوا ستيريليزي، باش يكون هذيك لا ماشين اللي كتستيريليزا لي انسترومون. حيت هادشي مهم بزاف. وحق البنات راه باقي ما قلت لكم شنو هو لو سوان دو فيزاج اللي غادي ندير. انا غادي ندير بيلينغ لاسيد داموند. هو سي ان سوان ديال الوجه اللي معروف بزاف هنا في روسيا حيت افكتيف وما فيهش بزاف ديال لي ريسك. لاسيد ديال لي زاموند كياخدوه من لو كور داموند امير، وهاد لو برودوي كيكون 100% ناتوريل وفيه ان افي كيعطي ان افي اكسفوليون وكيساعد البشره على التجديد سريع بزاف. الا عندكم دو بوتيت ريد ولا عندكم لا بو غراس ولا لي بور لارج ولا كاع لاكني، جربوا ضروري هذا البيلينغ حيت زوين بزاف. والخطوه الاولى اللي غادي ندير دابا غادي يديروا ليا
غير غادي ينظفوا ليا البشره ديالتي ان جيل نيتوايون. والبنات راه درت واحد الشوهه في راسي، نسيت شنو هو لو جيل نيتوايون. وانا نسول الطبيبه واش درتي ليا الصابون هذا الصابون ولا شنو هو؟ قالت لي هذا جيل نيتوايون. المهم ما كاين باس كتوقع. من بعد فاش حيدات ليا لو جيل نيتوايون غادي نديرو واحد لوسيون بور بريباري لا بو البيلينغ. ناري البنات كانت فيه واحد الريحه كتقتل ما قدرت نتنفس حيت كونسونطري بالالكول بزاف، ولكن دغيا كتمشي. ودابا غادي نديرو البيلينغ وكيدار جوج ديال المرات. المره الاولى كنخليوه 5 دقائق ومن بعد غادي نديروه في المره الثانيه وحتى هو غادي نخليوه بوندون واحد 10 مينوت. سولت الطبيبه وقالت لي بلي هاد لو بيلينغ إلي ديفيرون حيت انا ديجا فايت درت واحد البيلينغ فاش كنت في المغرب ومن بعدو كانت البشره ديالتي كامله كتقشر. كنت كنشبه لهادوك الفاعي كتعرفوا فاش كيحيدوا القشره كامله ديالتهم. انا كانت عندي سيم ثينغ. المهم قالت لي بلي هذا سي ان بيلينغ ديال نوفيل جينيراسيون الا بغينا نقولوا، وما كيطرا والو، البشره ديالتي ما غاديش تقشر ونقدر زعما نتاكسبوزا في الشمس، ولكن خصني ضروري ندير لا كريم اس بي اف. ودابا من بعد 5 دقائق غادي ندير مره ثانيه هذاك لو بيلينغ. شو تاني بيلينغ كي تستعمل Да, я пилинга. Это они так убираются? Такая реакция кислоты на именно воспалительные элементы, но уберем содержимое. صافي دابا ساليت مع لو بيلينغ وغادي نحيدو لي بوطون اللي كاينين في وجهي وحتى لي بوين نوار. هادشي مؤلم بزاف، راه كنت غادي نحماق، ولكن الالم ماشي كبير بزاف كومباري فاش كنت ادوليسونت وكان عندي لاكني. انا كان عندي بزاف، وفاش كنت كنمشي عند الطبيب باش يدير ليا ان سوان ناري كان داكشي مؤلم بزاف. باقي نفكر داكشي البنات اللي عندهم لاكني فورس افو والله. ودابا ساليت مع لابارتي المؤلمه الكثار. ودابا باش نساليو هادشي غادي يديروا ليا واحد الماسك اللي غادي يكالمي الوجه ديالي، وهذه هي the best part حيت ما كيجينيش الالم وريحته ما كتقتلش وما كيضرش في الوجه ديالي. المهم هذه هي احسن مرحله، وهي نقولوا مرحله الاخرى. من بعد غير غادي يديروا ليا اون كريم هيدراتونت وصافي ساليت. من بعد 15 دقيقه غادي نحيدو دابا الماسك. نقول لكم الصراحه لا بروسيدور وهاد لو سون دو فيساج عجبني بزاف حيت جو مو سي فريمون ريلاكسي وحسيت براسي مزيان. والطبيبه كانت ظريفه بزاف، كتسولني كل دقيقه واش داكشي كان مؤلم ولا لا، واش قصحتك. المهم كانت ظريفه بزاف. ودابا المرحله الاخرى غادي نديرو اون كريم هيدراتونت وصافي على سلامتي ساليت. نوريكم البنات لو ريزولطا فينال كيف تقدروا تشوفوا لابو ديالتي بيضاء وناعمه نقيه. ما بقاوش عندي هذوك لي بور اللي فنيفي كحلين، هذوك لي بوين نوار كلهم تحيدوا. صافي دابا ساليت وغادي نمشي للمترو. كلشي كان مزيان، كلشي عجبني.
ولكن ما عرفتش واش غنرجع هكاك داكشي كان غالي بزاف ولكن مره في العام ماشي مشكل. ومازال واحد المشكل كاين تما هو تسنى لاسانسور كتبقى تسناه بقيت كنتسناه واحد 10 دقائق ولا اكثر. وبالنسبه ليا هذا اول فلوق غنديرو وجاني ستريس بزاف. هادشي علاش ما كنتش كنهضر بزاف زعما في الكاميرا. غادي تسمعوا غير زعما صوتي ابار واخا هكا كنحشم. فاش جيت لا كلينيك سولتهم زعما واش نقدر نفيلمي وداكشي حيت كاينين شي وحدين زعما كيمنعوا كيقول لك لا ما تفيلميش وداكشي. هادشي علاش خص ديما الواحد يسول باش ما يكونوش المشاكل. واخا كاين القانون في روسيا باللي عندك الحق تفيلمي عندك الحق زعما الا مشيتي لشي بلاصه عندك الحق. ولكن شي وحدين ما كيبغيوش وكيمنعوا وكيبداو كيعيطوا للبوليس وداكشي. وباش ما يطراش هادشي باللي انا كنخاف وديما كنسول. دابا دخلت واحد شوبينغ سنتر بحال هو داير بحال موروكو مول هنايا وفيه نيشان فيه المترو. غادي ندخل دابا المترو وغادي نهبط فيه وغادي نمشي للدار نرتاح شويه. شكرا بزاف البنات على المشاهده. دابا غنقول لكم سلامه. ما تنساوش تحطوا شي لايك وتكومونتيو وانا غادي نشوفكم very soon. سلامه.